بس الغريب بالموضوع انا ما جايب لك بس هذا النوع، لا، جايب لك هذا النوع اللي هو من الداخل ابيض، وجايب لك هذا النوع اللي هو من الداخل احمر، وجايب لك نوع ثالث نادر اللي هو فاكهة التنين الصفراء. متحمس اذوقهن لانه اني اول مرة راح اذوقهن وياكم هسه. بسم الله، خلونا نفتح فاكهة التنين اللي بداخلها ابيض. okay بسم الله، انا ما اعرف شلون تنفتح اصلا، افتحها هيجي لو افتحها بالنص، والله ما ادري افتحها بالنص لو بالطول. خلينا نفتحها بالنص يا عيال، بسم الله. okay، اوبا، باع المنظر، باع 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 باع، شوف المنظر يا عيال، شوف. خلونا نحط هاي على صفحة، وهسه خلينا نفتح فاكهة التنين اللي بداخلها احمر. بسم الله. okay، اوبا، باع الشكل، باع الشكل يا عيال، بيم. تشوفون الفرق؟ سبحان الله رب العالمين.